وسهلا فيكم على قناة دي ايزي ميكانكس. اليوم نحن على متن الكيا سيراتو 2014. في عنا مشكل صوت بالديركسيون، بدنا نشوف شو حالته، كيف الطريقة اللي بنحل هيدا الصوت. هيدا الصوت القوي كتير، رح نشوف كيف رح نعالجه. نحن بدنا نفك المجموعة اللي بتتعلق بالديركسيون، بدنا نبلش من هيدي الجهة تنقدر نوصل لعلبة الفيوزات نفصلها بالكامل تما نكون عم نعمل اي خطر على السيارة. احنا عم نفك التابلو بالوقت الحالي، هلا صار نقدر نسحبه لبرا. بدنا ننتبه لفيشة السكانر كمان اكيد، فيشة الاو بي دي. لا نحن بدنا نشيل الفيش تبع علبة الفيوزات. تمهيدا تفك علبة الفيوزات. اكيد برغي 10 في حذاء فوق. واحد كمان بالجهة العليا، كمان 10. ونشيل البرغ الثالث ونسحب علبة الفيوزات لبرا. نشيل الفيش الورانيات. ما عم تفك ماس. وبنكفي بنشيل اخر فيش. وشلنا علبة الفيوزات بنحطها على جنب اكيد هنقدر نكفي الشغل. اكيد كل الفيش اللي نحن عم نشيلهم بنضبهم قد ما فينا على جنب. الديركسيون بده يكون جالس. نحن بدنا نفك البلاستيك اللي هو هيدي الميل تنقدر نشيل كل شيء بيتعلق بهذا الموضوع، تنقدر نوطي هيدا السيستم كله لتحت. فك هيدا تاني برغي عم نفكه. في واحد كمان بهيدي الميل بس نضرب الديركسيون، في واحد من تحت عم نفكه هلا.
أكيد بنشيل المفتاح، تأكد من هذا الموضوع. البلاستيك قرصة صغيرة، بهيدي الطريقة من بعضهم عن بعض ونشيل. راح نفك البرغي اللي بأسفل المجموعة. راح نكفي عملية الفك. هذا اللي هون بدنا ننزل المجموعة كلها تنقدر نحدد مكان العطر. بدنا نكون كتير حذرين لأنه أصلا قطعة تقيلة كتير. مجرد ما ينزل البرغي بتنزل المجموعة كلها. نحن رح نهديها على كرسي السيارة. ننتبه لمسكة الضوء انه بعيدة عن الكرسي، ما تأثر اي شيء ما تنكسر لانه سهلة تطلع. العطل نحن موجود بهيدي القطعة، بدنا نفكها تنشوف القطعة المتضررة. رح نفك هول البراغي تنقدر نشيل القطعتين عن بعض. البرغي منجم، شكل راسه منجم. هذا أول برغي، هن 3 بهالضوء. هذا الثاني والثالث من الجهة السفلى التحتانية. بعد ما شلنا ثالث برغي رح نشيلها. هلا المفروض هيدي القطعة المنزوعة تكون مثل هيدي القطعة الجديدة وهيدي القطعة المنزوعة، اثنينها كاملين، بينما هيدي القطعة المنزوعة اثنينها اكيد رايحين. هيدا الصوت كان ناتج منه. هلا نحن بدنا ننظف هيدي الجهة الجوانية من الآثار القديمة ونركب القطعة الجديدة. فينا ننفخها بهواء بس أكيد بطريقة خفيفة مش بكل ضغط الهواء. بدنا نكون كتير حذرين. أكيد رح يضل في قطع ما رح ينشالوا، رح نشيلهم بإيدنا بمرحلة تانية. بعد ما ركبنا القطعة الجديدة في نوع من الشحم الخصوصي بينحط لها. هذا الشحم بنكون عم ندهنه على هيدا القطعة، تعطي نوع من الحنية وقت التركيب ووقت الاستعمال.
لهون بنكون انتهينا من عملية الفك. هلا بدنا نرجع على عملية التركيب. اكيد رح نعيد العملية بالقلب. بدنا نركب البراغي تبع القطعة الأساسية اللي كان فيها المشكل. مثل ما قلنا 3 براغي. بآخر مرحلة بدنا نشدهم بطقطقة. أكيد شد خفيف. بعد الانتهاء من عملية الشد بدنا نرجع نركب المجموعة كلها محلها بالجزء اللي بتعلق فيه. هو البرغيين اللي فكيناهم من قدام موقعان هون، وفي أكيد البرغي بالجهة السفلى. حليت له. عملية تركيب البراغي هي الأصعب، بدنا ننتبه. بنركب البرغيين اللي من قدام أكيد بنعلقهم تعليق تثبت بطل توقع علينا، ونرجع بنركب اللي بالجهة الخلفية. والشد بيكون أكيد بالأخير. هلا رح نبلش بالشد طقطق من بعد ما علقنا كل البراغي. آخر برغي الوراني هو أصعب واحد. وهلا بدنا نجمع علبة الفيوزات. أكيد الفيش من ورا بالأول. نرجع بنثبت البراغي، نتأكد إنه الفيش فاتوا محلهم. وهلا بدنا نثبتها ببراغيها، بنركبها محلها. عزقتين وبرغي هن 3 اللي بيهدوا علبة الفيوزات. بنركبها بنشدها ونرجع بنحط الفيش تبعها. منين هذا؟ عم نشد البراغي تبع علبة الفيوزات. أكيد مش ضروري نشد بقوة، ما بدنا ننسى إنه هي بلاستيك يعني معرضة للكسر بحيال لحظة. عملية تركيب الفيش الفيش الموجودين تحت كمان ركبناهم. بدنا نجمع تابلو انتهينا تنجربها. بدنا نركب تابلو السيارة الجهة التحتانية.
اكيد سهلة جدا. مجرد ما انه نحطهم على بعض لازم كل شيء يكون عم بفوتوا ببعض بطريقة سهلة من الميلتين. بدنا نشد البراغي اللي اصلا فكيناهم من هيدا الميل ومن الجهة الثانية. والبرغي اللي من تحت اكيد هن 3 براغي، وهيدا ثالث واحد. بدنا نركب فيشة السكانر بالبارتي البلاستيك اللي بتعلق فيها باخر ماني اللي من التابلو. طريقة تركيبها كمان سهلة، مجرد ما نحطها كل مطرحها بدها تفوت. اكيد بدنا نحط البراغي تبعوتها. نحن بنكون عم نخلص شغلنا تنتأكد اذا كل شي كان تمام. ركبنا اول برغي وهيدا الثاني. وفي البرغي اللي بالجهة المقابلة بيكون اخر واحد. نرجع بدنا نركب طبقة البلاستيك الموجودة هون مع طبقة تبعيد الأوبيدي. هلا ما بقى الا انه نجرب الشغل اللي عملناه. اكيد القسم الكبير من الصوت راح. السيارة كيلومتراجها كتير عالي. الزبون كان على علم انه البواد ديريكسيون الستيرنج جير عنده تعبانة، بس الصوت اللي قوي اكيد راح. شكرا لمتابعتكم.